ميز الله سبحانه وتعالى الإبل على سائر المخلوقات بصبرها وجلدها ومقاومتها الكبيرة للظروف المناخية الصحراوية القاسية، حيث تقتات بشكل أساسي على النباتات الجافة والشوكية، والتي يصعب قضمها من طرف الحيوانات الأخرى والأحرى هضمها، بالإضافة إلى تخزينها للماء في جسمها لفترات طويلة، ومقاومة العطش لأيام عديدة، وقطعها لمسافات طويلة بحثا عن الماء والكلى.